تحذير دولي مقلق من دواء بسيط لكنه منتشر على نطاق واسع. شراب السعال يأتي هذا التحذير بعد حالة وفاة مشبوهة لأكثر من 300 طفل معظمهم دون سن الخامسة في 3 دول. الوفيات مرتبطة بأدوية تحتوي مستويات عالية من مواد سامة اعتبرتها المنظمة وقد تكون قاتلة حتى مع تناول جرعات قليلة منها ولا يجوز استعمالها في العلاجات. الأطفال المتضررون من دول غامبيا وإندونيسيا وأوزبكستان، لكن منظمة الصحة تعتقد أن الأدوية قد تكون متاحة في دول أخرى عديدة مثل الفلبين والسنغال وكمبوديا. ولمنع تكرار الأزمة تدعو المنظمة لسحب الأدوية التي تنتجها شركات هندية وإندونيسية فوراً من الأسواق. طبعاً سنبحث ما إذا كان هناك داع حقيقي للقلق، لكن أولاً المزيد حول سوق أدوية السعال العالمي معك علاء. بلغت قيمة سوق أدوية السعال العالمية 5,232,000,000 دولار في عام 2019، ومن المتوقع أن تتجاوز 6 ملايين دولار بحلول عام 2027. نمو السوق العالمية لأدوية السعال يرتبط بارتفاع الإصابة باضطرابات الجهاز التنفسي، بالإضافة إلى الزيادة في أعداد المسنين والتلوث الهائل حول العالم. لا تنصح إدارة الغذاء والدواء الأمريكية FDA بأدوية السعال التي تصرف بدون وصفة طبية للأطفال أقل من 2 عام، لأنها قد تسبب آثاراً جانبية خطيرة، خاصة إذا حصل الصغار على جرعات زائدة عن الحاجة. عام 2007 نشرت دراسة في دورية أمريكية خلصت إلى أن تناول العسل للسعال الليلي عند الأطفال يعمل على قمع الأعراض بشكل أفضل من أدوية السعال. أطباء آخرون حذروا من عدم غسل الأسنان بعد تناول شراب السعال، ما يمكن أن يسبب التسوس، حيث تعمد شركات لإضافة الكثير من السكريات لجعل الشراب مستساغاً. ينضم إلينا في الاستوديو الصيدلي أحمد حازم. أحمد أهلا بك، يسعد صباحك. منظمة الصحة إذا تحذر من دواء للسعال يحتوي مواد سامة أدى إلى مقتل 300 طفل، ما مدى خطورة ذلك؟ هل لك أن تشرح لنا أولا عن بس هو يعني توضيح بالنسبة للريبورت أو التقرير اللي أصدر عن طريق منظمة الصحة العالمية، فهو كان مختص بمنتجات لشركة أدوية معينة، ما كانش لكل أدوية السعال. والواقعة دي حصلت في بعض الدول زي بنغلاديش، إندونيسيا وجامبيا في أفريقيا، فهي مش شاملة كل أدوية السعال، يعني برضو للتوضيح بالنسبة للموضوع ده. طيب أحمد، يعني ليست المرة الأولى التي يتم فيها التحذير من أدوية السعال حول العالم، يعني منذ سنين ويتم التحذير وما زلنا نرى هذه الأدوية في الرفوف الأولى في الصيدليات وحتى تعطى بدون وصفة طبيب. إلى متى؟ هو بس يعني يمكن الموضوع ان السعال الناس المحتاجه ان هي تكون فاهماه كويس، ان هو رد فعل طبيعي للجسم، ان هو بيقدر بيساعده انه يتخلص من اي افرازات مضره بالرئه. بس مع ذلك لان الاهالي والاباء او كده بيبقوا خايفين على اطفالهم من الاعراض السعال بشكل عام، فبيبقوا عايزين حاجه تهدي سعال. بس بصفه عامه لما بنشوف منظمه الصحه والدواء الامريكيه، هي بتحذر من استخدام ادويه السعال خصوصا بدون وصفه طبيه للاطفال اللي عمرهم اقل من 4 سنوات. اللي لفتني أنه غالبية الأطفال الذين ماتوا أقل من 4 سنوات، هل يجوز إعطاء دواء سعال للأطفال دون 4 سنوات طبيا؟ أقل من 4 سنوات ده غير مصرح به من منظمة الصحة والدواء الأمريكية، ويمكن استخدام فيه بدائل أخرى لتهدئة السعال بالنسبة مش عشبية، بس في بدائل منها استخدام عسل النحل على سبيل المثال، بس بشرط أن يكون الطفل أكبر من عمر سنة. في برضو من الحاجات اللي بتستخدم في البيوت حاجة اسمها كول ميست هيوميديفاير، والهيوميديفاير هو
بيطلع بخار ميه بيقلل من اعراض السعال عند الطفل بدون استخدام اي ادويه. وبنستخدم النوع اللي هو الكول ميست مش الورم ميست، لان الورم ميست ممكن يزود من اعراض الاحتقان عند الاطفال. يعني هناك دعوات أصلا لترشيد استخدام الأدوية بشكل عام وتقليل استهلاكها من قبل المستهلكين. هل ممكن اليوم أن تقوم شركات الأدوية بمنع إجراء تداول هكذا نوع من أدوية سعال، وحتى بالتعاون مع وزارات الصحة أن تصدر قرارات صارمة؟ يعني مش هنقدر ان احنا نقول ان ده قرار ممكن يحصل في الوقت الحالي. استخدام ادويه السعال منتشر على مستوى العالم كله وبشكل مبالغ فيه. يمكن المفروض يكون موجود دلوقتي هي توعيه الاهالي بشكل خاص ان هم ما يستخدموش الادويه دي بدون وصفه طبيه، خصوصا ان هي مجرد ان هي بتقلل اعراض السعال، لكن السعال في حد ذاته هو زي ما قلنا هو عرض مفيد بالنسبه للطفل طالما ان هو بعيد عن اعراض الحساسيه او الازمه، ففي الحاله دي بيبقى محتاج علاج. طب لفتني قلت مش عشبيه يا احمد، يعني هناك في الصيدليات تعوض عن الادويه المعروفه للسعال هناك ادويه تعرف بانها ادويه عشبيه او اورجانيك، يعني هل هي امنه للاطفال؟ الحقيقه برضو لو هنتكلم عن منظمه الصحه والدواء الامريكيه فهي علقت على الادويه العشبيه اللي من نوع اللي اتكلمتي عنه، وقالت ان احيانا كتير بيكون تركيزات المواد العشبيه فيها اكتر من المكتوبه على الادويه نفسها. فطبعا لو هنستخدم مواد عشبيه يستحسن ان هي تكون فريش دايركتلي، يعني من غير ما تكون موجوده في شكل دوائي. فعشان كده منظمه الصحه والدواء الامريكيه لا تنصح باستخدام برضو المنتجات دي مع الاطفال، وهي معظمها او كما مصرح به من منظمه الصحه والدواء غير not approved او غير مصرح به من المنظمه لاستخدامها مع الاطفال. احنا نشكرك جزيل الشكر احمد حازم. شكرا.